اوكي، ده بقى فيلمي المفضل في تاريخ السينما المصرية كلها، هو فيلم أرض الخوف. اه بطولة الأستاذ أحمد زكي طبعا. طبعا. وفرح أو فضرة اللي هي كانت البطلة قدامه. أستاذ عبد الرحمن أبو زهرة. أستاذ عبد الله غيث. فتحي عبد الوهاب كان عامل دور برضه صغير في الفيلم ده. وده طبعا واحد من أجمل الأفلام في تاريخ السينما المصرية، إن لم يكن ده فيلمي المفضل. إن هو الفيلم اللي إخراج الأستاذ داوود عبد السيد، طبعا تأليف وإخراج الأستاذ داوود عبد السيد. امم. موسيقى راجح داوود، حاجة يعني منتهى العظمة. ليه أنا بحب الفيلم ده؟ الفيلم ده تقريبا بيحكي يعني قصة الإنسانية، أو قصة آدم على الأرض. امم. لما من أول ما سيدنا آدم نزل على الأرض، وابتدت بقى الصراع الشخصي اللي ما بينه وما بين الخير والشر، من خلال شخصية ضابط اللي هو بيعمله الأستاذ أحمد زكي. تمام. و اللي هو شخصية يحيى أبو دبور. بيطلب منه، هو ضابط، وبيطلب منه من الجهة اللي هو شغال فيها إن هو يقبض على مجموعة من الناس بيتاجروا في المخدرات، اللي هو عبد الله غيث. فعشان المهمة دي سرية جدا، بيقرروا إن هم يخفوا كل البيانات عنه كظابط، وإن هو إزاي يندس جوه العصابة المجموعة. دي أو المجموعة دي. فبيلاقي نفسه إن هو بيتحول مع الوقت إن هو أصبح تاجر مخدرات، لأن هو تاجر في المخدرات وقتل ناس خلاص هو بيتعامل معاهم كواحد من ضمنهم بالظبط. امم. فهنا فكرة فلسفية طبعا جدا، إن هو الصراع بقى ما بين الخير والشر، إن هو في أوقات كان بيشك في نفسه، إنه كان بيبعت جوابات للإدارة وما كانوش بيردوا عليه. كان عايز يعرف هو، طب هل هو مستمر في شغله كظابط، ولا هم نسيوا الموضوع؟ عارف الحالة ايوه دي. أيوة. فتحول ان هو بقى يشك في نفسه، اللي هو هل انا بقى دلوقتي ظابط، ولا هل انا فعلا تحولت انا لتاجر انت عارف مخدرات؟ الموضوع ده جه في دماغي ازاي؟ امم. برضو فكرة مسلسل رأفت الهجان، ان ايوه. هو راح كأنه يهودي وان هو بقى يشرب، فلازم بيعمل يتعامل، علاقات ايوه. نسائية غير شرعيه. شرعية. بالظبط. فهل هو كده مذنب ولا لا؟ بالظبط. طب ما انا ما ابقى جاسوس. طب ما انا ابقى جاسوس. انت فكرتني بيوسف شعبان لما قالوا له عايزك تنسى، عايز تتعامل كيهودي وتعيش مش عارف ايه كيهودي. فهي دي الفكره، انه صراع ادم او الانسان بشكل عام على الارض، دايما الصراع ما بين الخير والشر اللي جواه. اتعملت طبعا بطريقه عبقريه رهيب. يعني، عبقريه ورهيبه يعني. ده برضو كان من الافلام الجريئه جدا يعني.